السلام عليكم، يوم جديد وحلقة جديدة من حلقات شيف منصور للطبخ وصول دمتم في أمان الله. وهنعمل مع بعض النهاردة كيكة الذرة، كيكة الجوفان. هنعملها بطريقة سهلة بدون بيض بدون جلوتين، ويلا بينا نبدأ على بركة الله. المكونات اللي معانا النهاردة 2 كوباية دقيق ذرة، 1 كوباية سكر، نص كوب سمنة، فانيليا، بيكنج باودر، نص كوباية زيت، نص كوباية جوفان. الطريقة قدام حضراتكم اهي. اول حاجه هننزل بيها السمنه بتاعتنا. ادي السمنه بتاعتنا اهي، درجه حراره الغرفه. بعد السمنه هننزل بالزيت زي ما حضراتكم شايفين اهو. بعد كده السكر. كيكه سهله جدا ومغذيه، وطبعا هتعجب الكبار قبل الصغار. الكيكه دي يا جماعه هيلثي جدا جدا ومغذيه وهتعجب حضراتكم. طبعا دور المعلقه خلاص كده. المضرب معانا يلف شويه عشان احنا كل اللي عايزينه عايزين ندوب السكر مع المواد الدهنيه اللي احنا حطيناها اهو. بعد كده والسوائل لسه كده بننزل بالجوفان. ليه يا شيف بتنزل بالجوفان الاول؟ عشان الجوفان يطرى من السمنه بتاعتنا والزيت. ننزل بيه شويه كده وهنسيبه لمده 10 دقايق وهنرجع مع بعض يكون الجوفان حن ونرجع نكمل الوصفه. وزي ما حضراتكم شايفين الجوفان ناعم معايا اهو. بجيب بقى نص كوبايه حليب رايب او 1 كوبايه زبادي، بخفها بشويه ميه دافيه، ولو انا معايا حليب رايب ما فيش مشكله. وطبعا الكوبايه دي اللي حطينا فيها الحليب الرايب اللي هي مكان السمنه بتاعتنا اهو. زي ما حضرتك شايفه ست كل خطواتنا بسيطه اهو. طبعا مواد الرفع اللي هنا يا جماعه البيكنج باودر، ودي خطوه مهمه جدا. لازم البيكنج باودر يكون معايا كويس. هننزل بالبيكنج باودر معانا على الدقيق اهو زي ما حضرتك شايفه. الفانيليا طبعا هي ملهاش لازمه عندي، لكن انا دايما عشان خاطر الوصفه ما فيهاش بيض فانا برضو الفانيليا دي معايا في كل حته، مش هتاثر معايا. بننزل بقى بشويه الدقيق الجمال اهم. وبعد كده هنلغي بقى، احنا قلنا المره دي شيل المضرب خلاص اهو. وهنشتغل بالمعلقه بتاعتنا الجميله عشان الهواء اللي احنا عملناه واحنا بنقلب ما يخرجش مننا. وبنقلب كده لحد ما العجينه تتجانس معانا. طبعا احنا حطينا كمان كملنا كوبايه لبن يا جماعه اللي هو لبن رايب. احنا حطينا في الاول نص كوبايه، فالعجينه عازت معايا تاني للامانه. حطيت لها نص كوبايه تاني عشان تديني القوام الجميل ده عشان تقدر ترفع معانا. كده الكيكه جاهزه. هنحطها في القالب بتاعها. القالب اللي عندنا النهارده جبنا الفورمه، عملنا فيها ورقه الزبده من بره اهو. الكاميرا تقرب مني اهو. ورقه زبده اهي لفيناها حول القالب وقطعنا واحده في النص. طب كده هتحتاج زيت ولا حاجه يا شيف؟ لا ولا هتحتاج اي حاجه، بس احنا لمعنا سمنه في الاول عشان الورقه تلزق معانا. وهننزل بالخليط بتاعنا زي ما حضرتك شايفه اهو. موضوع سهل. الكيكه دي يا جماعه والله العظيم يعني انا عن نفسي بعشقها وما بقطعهاش من عندي. ليه؟ حاجه هيلسي وجميله. وهندخلها الفرن على 160 درجه تقعد معانا نص ساعه وننتظر مع بعض السوا. وطبعا يا حضرات خرجت الكيكه من الفرن والتيست بتاعها اهو. بننزل بعود التوزبيكس كده ننزله ما طلعش منا حاجه وطلع نضيف بيبقى قمر. والحروف بتاعتنا بتفصل لوحديها اهي. انتوا عارفين ان ما فيهاش دقيق ابيض، يعني دي حساسه جدا في شغلها. هنسيبها تبرد وبعد كده هنقدمها لكم وبالهنا والشفا. زي ما حضراتكم شايفين دي نهاية وصفتنا، وصفة كيكة الذرة والجوفان، الكيكة اللي بدون جولاتين. واستسمحكم اللي ما اشتركش في القناة استسمحوا يشترك ونعمل لايك لكل فيديو عشان يوصل أكبر عدد. ودمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.